أحسن الله إليكم، يقول: أملك ذهبا فوق النصاب أو كأنها امرأة ألبسه للزينة وأنا لا أزكيه، هل علي زكاته؟ وهل أزكي السنوات الماضية؟ اختلف العلماء قديما وحديثا في الحلي من الذهب والفضة إذا كان مستعملا أو معدا للاستعمال وكان يبلغ نصابا هل تجب فيه الزكاة؟ وقد بحثت المسألة بحثا مطولا واطمأن قلبي تماما إلى أنه تجب فيه الزكاة. فالحلي من الذهب والفضة الذي تلبسه المرأة تجب فيه الزكاة، وذلك لعموم الأدلة التي دلت على وجوب الزكاة في الذهب والفضة. وأما الأحاديث التي جاء فيها أنه لا زكاة في الحلي فهي ضعيفة، وأما آثار الصحابة فهي معارضة بآثار مثلها فتساقطت فلم يبق إلا العمومات. وأما القياس حيث قال نفاة الزكاة فيها إنها تقاس على الأثاث ونحوه مما يستعمله الإنسان فهو قياس مع الفارق، فإن كل ما يستعمل يفقد قيمته مع الاستعمال إلا الذهب والفضة، فإن الاستعمال لا يذهب قيمتها بل إنها مع الزمن قد تزداد قيمتها. ولذلك نجد أن بعض النساء كلما جاءتها نقود تشتري حليا، تقول احتفظ بنقودي، النقود تذهب والذهب ما يذهب ولا يصدأ، وكل ما تقدم الزمن ربما زادت القيمة، فكيف يقاس هذا على هذا؟ ولذلك الصحيح أنه يجب أن يزكى. لكن أنبه يا إخوة إلى أن الذهب تملكه صاحبته لا صاحب البيت، ولذلك ذهب كل امرأة يوزن لوحده، الزوجة يوزن ذهبها لوحده، فإذا بلغ نصابا زكي، وإذا لم يبلغ نصابا فلا زكاة فيه. البنت الكبرى يوزن ذهبها لوحده، وهكذا بقية البنات، لأن بعض الناس يجمع الذهب الذي في البيت كله ويذهب به إلى الصائغ ويزنه فيبلغ نصابا، ولو فرقه لما بلغ نصابا. طيب هذه الأخت تقول إنها ما كانت تزكي. الذي أفتي به أنه في هذه المسألة التي فيها الخلاف والمشتهر عند الناس في الغالب القول بعدم وجوب الزكاة، أن الماضي لا نلتفت إليه ونقول لها زكي لسنة واحدة ثم زكي للسنوات القادمة. أما ما مضى من 10 سنين 20 سنة 30 سنة فهذا لا نلتفت إليه ولا نقول زكي ما مضى، لأن الغالب أن الناس يسمعون الفتوى بعدم وجوب الزكاة، ولكن نتكلم عن المستقبل، فنقول لها زكي لسنة واحدة الآن مرة، ثم للسنوات التالية إن بقي الذهب عندك. نعم.